السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متابعينا الأعزاء دائما في قناتكم قناة جلال فيديو وكذا صفحة جلال ديزاد كار. هذا الفيديو كما تشوفوا فيه خاوتي راح يكون مخلط فيه الباشيات القدم كيما المازدا، كيما 604، كيما المازدا الميغ عفوا، وايضا فيه حوايج جدد النيسان، التويوتا هيليكس والمازدا بي تي 50 وغيرها. l'essentiel ما تنساوناش بال like وطاقي صاحبك اللي يحوس على كش حاجة يحوس يشريها ومتابعة. نبداو بالمازدا هذه البي تي 50 2014. السلام عليكم. صباح الخير اخويا، واش حوالك؟ لاباس؟ والصحة لاباس؟ والسلام اخويا في المبروك باب ربي. فيهاش معاود هذه؟ الله يبارك. واش ماشية؟ ماشية 250 الف. 250. كش ما سامو كرابر؟ لا ما خمسة. قلنا العواده ما فيهاش zéro عواده. المشية واش ماشية؟ 250. 250. تحب تخلي الرقم؟ معليش. قد ال numéro تاع 06 06 76 76 01 01 06 06 06 06 06. ربي يبارك فيك تعيش. انسان كثير bon نظيفة ربي يبارك. هي برك الخلاف. تعيش وراها ولا هنا؟ لازم تشوفوا النيسان هذه. السلام عليكم. صباح الخير اخويا، واش حوالك؟ لاباس؟ كش ما سامو خويا لهنا؟ عطاو 200. 200. الله يبارك. واش ماشية المبروكه؟ ماشية 560. 560 الف. العواده واش فيها؟ ما فيهاش. ما فيهاش. الله يبارك ما شاء الله. تحب تخلي الرقم؟ normal. 2007. قد ال numéro تاع خويا؟ 06 06 68 68 33 33 80 80 45 45. ربي يبارك فيك تعيشه يعطيك الصحة. شوفوا ترى هذه 2009. السلام عليكم. صباح الخير اخويا، واش حوالكم؟ لاباس؟ واش ما سامو خويا لهنا؟ واش جلال؟ جلال. واشكم لاباس؟ حاكم 265. واش فيها المعاود المبروك هذا؟ فيها كمية هنا وكمية في الاخر، هاي باينة. هاي يعطيك الصحة. 2009. واش ماشية؟ 475. 475. ال numéro تاعك تعيش ما كان لا. واش قلتي لي ساموك برك؟ 265. 265. هذه ساموها 265 2009. ربي يبارك. خلي ال numéro. تعيش اسمح لي، ربي يبارك فيك. زيد شوفوا هذه 2016. السلام عليكم. صباح الخير اخويا، واش حوالك؟ لاباس؟ واش ما ساموك في المبروكه هذه؟ عطاونا 490 اخويا. 490 2016. واش ماشية المبروكه هذه؟ ماشية 60000. 60000. الله يبارك ما شاء الله. تحب تخلي الرقم الشيخ ولا مكان؟ قد الرقم تاع خويا؟ 06 06 62 73 73 68 68 66 66. ربي يبارك فيك اخويا تعيش يعطيك الصحة. خنشرة خيار الناس اخويا، ربي يبارك فيك. تشوفوا ترى المازدا بي تي 50 هذه double cabine 4 4. السلام عليكم. صباح الخير اخويا، واش حوالك؟ لاباس؟ كش ما سموك من هنا؟ من هيك. السلام عليكم. كش ما سموك من هنا اخويا؟ ما كانش. كش ما يكون منا من تعيش. بارك الله فيك. السلام عليكم. سموكم هنا 180 اخويا. 180. الله يبارك. واش ماشية مبروك هذه؟ هذه ماشية 253. 253. العواده؟ العواده فيها عندها لا المنهيك محطوط. لا المنهيك محطوط. بلايص فروا. تحب تخلي الرقم الشيخ ولا ما كان لا؟ ربي يبارك فيك تعطيك الصحة وربي يجيب السوق لخويا ان شاء الله. نزيدو نشوفوا ترى الهيليكس هذه 2013 اذا خلانا نصبروا. السلام عليكم. صباح الخير اخويا. واش ساموكم هنا في الهيليكس اصاحبي؟ 375 2013. واش فيها عواده؟ ما فيهاش. واش ماشية؟ 310. تحب تخلي الرقم ولا ما كان لا؟ قاعد الرقم تاع خويا 06 63 92 70 قده 08 الاخر. ربي يبارك فيك. هذه راهي 2013 كما قلنا ميلا. نزيدو نشوفو لكم شوية، نزيدو نشوفو تراه l'ancienne هذيك تويوتا l'ancienne 2002، ونعاودو نرجعو لكم المازدا بشوية. السلام عليكم، صباح الخير اخويا، كش ما ساموكم اخويا؟ 125. هاي واش ماشية؟ 600 وحاجه. تحب تخلي رقم الشيخ ولا ما كان له؟ ربي يبارك في صاحبي، تعيش يعطيك الصحة. نروحوا شوية المازدا، تشوفوا المازدا ميك هذه تكون 91 90. السلام عليكم، واش سموكم انا؟ 90. الله يبارك. واش فيها المعاودة هذه؟ ها لا كونات تاع l'arrière. لا لو كوانات على l'arrière. فيها الغاز؟ فيها هي. قداه ال numéro تاع خويا اذا حاب تخلي الرقم؟ اذا حاب تخلي numéro. 06 06 64 64 18 18 82 82 25. 25. ربي يبارك فيك يا صاحبي. هذه هي المازدا، مازدا ميك. مازدا ميك، يعطيك الصحة. نو نزيدو نشوفو ال 404 هذيك مولاها وفيها تبان شوي نظيفة. ها كون نزيد خويا دقيق. معاودة voile تبان معاودة voile ولا صبيغة d'origine؟ السلام عليكم، واش سموكم انا عمي؟ 122. صبيغة d'origine الحاج هذه؟ الله يبارك ما شاء الله. تحب تخلي الرقم الحاج ولا ما كان له؟ ربي يبارك فيك ما شاء الله. هذه صبيغه d'origine نظيفة. واشكم اخويا لاباس؟ حاكمه والصحة لاباس. واش سموكم في المصدر هذه؟ عطاونا 45. 45 الحلال، les rangements ملاح، كلش مليح، طابيات ما كانش. ما كانش. الله يبارك. 33 هذه l'enchère. ايه. الله يبارك. تحب تخلي الرقم؟ لا. لا ربي يبارك فيك، يعطيك الصحة. امين ان شاء الله، امين ان شاء الله. نزيدو نرجعو للسيد هذاك ونشوفو المازدا هذه. السلام عليكم، صباح الخير، واش حوالكم لاباس؟ كما ساموكم في المبروكة؟ نديرو نديرو رجال صاحبي. ها؟ نديرو شوية جال. معليش يا ودي، ويشوفك غير اللي يشري المازدا ما تخافش، عندي غير رجال. لا بالي حتى انا نضحك مع صاحبي برك، ما كان حتى مشكل. الله يبارك. واش فيها المعاود؟ voile رتوشات برك، les rangements طابيات كلش مليح. طبيات بين مازدا يكونوا معاك. معاودين. المهم يكونوا معاودين برك. les jeux dalle. Les jeux dalle راني غلط. اعطيك الصح. فيها double V كلش فيها جديد. كلش فيها جديد. قد ال numéro تاع صاحبي اذا حاب تخلي رقم؟ 6 06 74 74 23 23 78 78 70. ربي يبارك فيك، تعيش يعطيك الصحة. 24 قالما 83 الموتور ها وكيل مازدا. يعطيك الصحة صاحبي، بارك الله فيك. voilà هو اللي قال لي هذا هو ولا؟ هاك هنا يجيني سقسي وين وسموك السلام لاباس الحمد لله. 60. عطاوك 160. 160. واش ماشي مبروك هذه؟ ماشي 187. 187. المشي تاع ربي اللي يعلم. ايه. ربي اللي يعلم، خاطر شريتها حتى انا عندي واحد العام كي شريتها المشي تاعها يضل ماشي هي. ماشي هي. المعاود ما فيهاش. المعاود ما فيهاش، تبان نظيفة ربي يبارك، نظافة نظيفة، موتور مليح. قد ال numéro تاع خويا؟ نعطيك ال numéro 066 066 30 30 50 30 50 92 92. ربي يبارك فيك، يعطيك الصحة، يعطيك الصحة، آمين إن شاء الله. 2013 هي l'auto نظيفة، والله غير نظيفة ربي يبارك. الباقي والسيد هاو باين صراح قال لك المشية ما نظنيتش انها 250، ماشي ولا طول، بنوات كلش مليح. الله يبارك. ما عندهاش grillage ما كانش وال bâche ما كانش، بصح نظيفة يعني l'auto ربي يبارك ما شاء الله. serrure وض مليح. سواء في المعقول. يعطيك الصحة، ربي يبارك فيك، يعطيك الصحة، ربي يبارك في مالك ان شاء الله. نزيدو نشوفو لكم شوية المازدات برك ونكملو ان شاء الله. السلام عليكم، واش كما عمي ما ساموكم في المبروك؟ عطاونا 95. 95 صبيغه d'origine هذه الحاج؟ اي d'origine. الله يبارك فيها. معاود فيها بلايص في l'arrière. شوي بلايص في l'arrière، ربي يبارك ما شاء الله. 504. تحب تخلي الرقم الحاج ولا ما كان له؟ وما يشتي انا صندوق. تعيش، خلينا نقدم ترى نزيد نشوف اخرين مليحة نظيفة ربي يبارك. نشوفوا المازدا هذه 25 تاعي نظيفة. السلام عليكم، صباح الخير اخويا، واش حوالكم؟ لاباس؟ كما سموكم؟ 130 صبيغه d'origine، الله يبارك ما شاء الله. ها ما بحبش ما كان له، ما عندهم ادانا اللوجو. تحب تخلي رقمه؟ والله normalement تفهمت مع جاري normalement. ربي يبارك وربي يبارك له ليه ان شاء الله. هكاك هي نظيفة ما شاء الله مازدا ماشي هو 130. هذاك هو يعني حاجة كي تكون نظيفة نظيفة. نزيدو نشوفوا هذه 85. السلام عليكم، شنو سموها هذه؟ لا مولا 1090. ها صباح الخير صاحبي، واش حوالك؟ لاباس؟ شنو سمو صاحبي هنا؟ 95 voile جديد ولا صبيغه d'origine؟ صبيغه d'origine، الله يبارك. واش سمعت يا صاحبي؟ Masque avant مرشوش. واش قلتي ساموك؟ 90 95. قدا ال numéro تاع صاحبي؟ 0772 22 33 92. Masque avant يا اخي على برا برك، داخل مليح. هذه هي. يعطيك الصحة صاحبي، بارك الله فيك. نشوفوا المازدا هذه ونكملوا بها خوتي. السلام عليكم، صباح الخير اسعد. واسامو خويا هنا في 60 و 30. 60 voile قديم ولا؟ Voile قديم، قول عنده واحد العام. عام، الله يبارك. سامو خويا في 60 و 30. قدا ال numéro تاع صاحبي اذا حاب تخلي ال numéro تاع التليفون اذا ماركي. قدا 06 06 76 22 84 35. شم في ريحه الغاز؟ فيها الغاز؟ فيها قرعه غاز. فيها قرعه غاز. ربي يجيب السوق خويا ان شاء الله، بارك الله فيك. ولها ما كانش عندنا كريتوال. صباح الخير، واش حوالك؟ لاباس؟ ما سامو صاحبي هنا في كريتوال؟ باب ربي. ما ساموك على برا؟ والله مازال مازال.